والان نطلبوا من الشرف اللي كان من الام ديالي اللي كانت جات حضرت معنا، فاطمة شبان، تقدم معنا مشكورة. والان تنقولوا الصحراوية ديالنا حنان اللي كانت درنا استقبال في الدخلة في الرحلة اللي كانت عندنا اخر مرة اللي كانت 5600 كيلومتر اللي جينا في المغرب كامل، اللي كان درنا استقبال في مدينة الداخلة. نشكروها بزاف على الاستقبال. والان طلبوا منا انها تكون الكلمة في حق الجمعية. مساء الخير على اهل مدينة الجديدة، مرحبا بنا عندكم، جيناكم من الجنوب، مرحبا بنا عندكم ومرحبا بكم عندنا بعد في الجنوب. تنشكر الاخ اياد رئيس الجمعية وتنشكر على المبادرة الطيبة اللي قام بها في حق المراة المغربية. ومن هذا المنبر تنحيي المراة المغربية طنجه الكبيرة. شكرا. شكرا. والآن تنستدعيو رئيس التواصل بين الفنانين والأبطال المغرب اللي الرئاسة ديال أمجد مازاغون عبد اللطيف خربوشة. وتنستدعيو أمينة شدادي لتسليم التكريم ديالها. تستاهلي ما شاء الله. شكرا الاخت امينه تقول شي كلمة في الجمعية. شكرا الجمعية من الجمعية واحتفلنا بهذا العيد المراة وهو احسن عيد بالنسبة لنا، وكنشكروا الرجال اللي كيقوموا بهذا الحفل، كيستدعونا حنا كنساء وتحتفلوا بنا حنا كنساء. donc نقول لهم من قلب الصحراء ومن قلب الداخلة واهلا وسهلا بكم ان شاء الله ومرحبا.